الحب الأبدي. لما تكون بصداقة تكون هي أحلى لحظات الحب. لما تكون أنت صادق بحبك وما تخون وما يكون لك مصلحة مع البنت اللي بتحبها، هي أحلى لحظات الحب. تعطي من قلبك كل شيء وما تخون، وتخلي بقلبك حب نقي وصافي مثل طفل صغير. تكون حبيبتك وطنك وكل شيء بحياتك، هذا هو الحب. حبه من قلبكم، ولا تكذبوا ولا تشوهوا الحب بكذبة تخلي كل الناس تندم انها تحب. احلى شيء بالدنيا هو الحب. قيس الشاعر.